واهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد على قناة عالم منوعات. منورني دايما، منورين قناة عالم منوعات. يلا بينا بقى نشوف الخبر ده، بس يا ريت ما تنسوناش في اللايكات والشير والسبسكرايب عشان يوصل لكم كل الاخبار الحصريه والجديده على طول اول باول، وتكونوا اول ناس تعرفوها. يلا بقى بينا نشوف الخبر الغريب دوت. وسبحان الله فعلا، سمكه على شكل انسان. حقيقة العثور على حورية البحر في الغردقة. عثر أحد الصيادين على سمكة شبيهة بحورية البحر نافقة بشواطئ الغردقة، وهي تحمل وجه إنسان ويوجد بها عينين وأنف وفم لدرجة تشبه وجه الإنسان وجسد السمكة، ولها ذيل متوسط الطول، وهي تزرف بأجنحتها في الماء، وتستطيع أن تطعمها في فمها، وذلك أثناء رحلة صيد بالمدينة. أوضح حسن الطيب الخبير البحري ورئيس جمعية الإنقاذ البحري أن السمكة التي تم العثور عليها بشواطئ الغردقة أمس هي من الأسماك النادرة الظهور، ومن أنواع الأسماك الفقاريات نسبة في تركيبتها البيولوجية سمكة القرش، وذلك لعدم وجود أشواك بها كباقي الأسماك وجميع أجزائها من اللحوم. وأشار أيضا إلى أنها ليست من الأسماك الهجومية، فضلا عن أنها لا تأكل اللحوم وتعيش على بطنها وتتخبى من أعدائها في الرمال تحت قناع البحر، لكنها تحمل كمية من الكهرباء، ومن يلمسها يتكهرب، وهي من فصيلة تدعى ستانجري. ترفرف بأجنحتها في الماء وتستطيع أن تطعمها في فمها بيدك. وعن ادعاء بعض الصيادين إنها حورية البحر كما ذكر البعض، نفى الطيب إنها تكون عروسة البحر أو حورية البحر، وقال إن ذلك يرجع إلى إنها تحمل وجه إنسان ولها ذيل وطولها يصل إلى المتر. طبعا هي سبحان الله فعلا شكلها غريب جدا جدا، وفعلا لها فم ممكن يعني تأكلها في فمها. شكلها بصراحة غريب جدا، ولها بق ولها عينين زي ما احنا شايفينها كده اهوت. يعني سبحان الله فعلا. وطبعا هي زي ما قلت لكم ما فيهاش اشواك ولا حاجه، هي كلها لحوم، ما فيهاش شوك يعني كباقي الاسماك. شكلها غريب جدا، وهي زي ما انتم شايفينها كده. ولو حد طبعا لمس جسدها بيكون فيه كهرباء كده، يعني بيتكهرب على طول منها. يعني سبحان الله فعلا شكلها غريب جدا. وزي ما انتم شايفين انا جبت لكم صورها. طبعا دي تم العثور عليها في الغردقه، في احد يعني شواطئ الغردقه. شكلها غريب جدا جدا. ودي صورتها اهيت، وكمان تقدروا تعملوا عليها سيرش عشان تشوفوها وتشوفوا لها صور اكتر من كده كمان. انا بس حبيت ان انا اوريها لكم واقول لكم الخبر دوت، بما ان طبعا قناتنا بتقدم كل الاخبار الجديده والحصريه على طول اول باول على قناه عالم منوعات. وسبحان الله فعلا خبر مميز جدا بصراحه يعني. وديت السمكه هي شكلها غريب جدا، وفعلا تشبه الانسان. يعني لو دقت فيها كويس كده وشفت شكلها من قريب هتلاقيها فعلا تشبه الانسان. لها عينين وبق وانف وفم وكل حاجه، وبق وانف يعني معذرة. شكلها غريب جدا. اشوفكم في خبر جديد ان شاء الله على قناة عالم منوعات. مع السلامة.